تصدق عمري ما قلت لنفسي الكلام الضخم ده انا اخدت موتيفيشن. تصدق يعني هلو، ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ انا اسمي شروق غلاب. يعني مش هعرف انفخ النفخ ده ابدا، تمام؟ يعني انا على باب الله جدا، اللي عارفني بنشتغل داون تو ايرث جدا. انا مبسوطه اني النهارده معاكم في تيد توك. سامعيني كده كويس؟ تمام. علشان يعني انا شويه جايه اكسر شويه تابوهات. انه guess what، انا ما بحبش الموتيفيشنال توكس خالص، علشان انا بحس شويه ان احنا بنبيع للناس الهوا في ازاز، وانا مش جايه اعمل كده خالص. انا مش هاجي احكي لكم انا عملت فين واتحركت فين ال10 سنين اللي فاتوا. you can find this on LinkedIn بمنتهى البساطه، وعادي ممكن ارغي معاكم فيها بعد التوك. انا جاي النهارده اكلمكم عن حاجه انا واثقه انه ممكن تلاقوا اتوك او 2 أو 3 أو 10 او اي حد هتشوفوه بعد كده يحكي لكم عن فكره خد ريسك واخرج بره الكومفورت زون، والكومفورت زون دي وحشه ومش بسمسم واحنا محتاجين نخرج منها، والفيلم ده كله يعني ما عنديش مشكله فيه خالص. اللي برضو عارفني كويس او شايف حتى لينكد ان بتاعي، هو انا حياتي ريسك جنب بعضه، انا عملت ده يعني مش هكذب عليكم. بس هي الفكره او النهارده اللي عايزه اقوله لكم عشان ابقى امينه، ما تاخدش ريسك وانت مش حاسبه. calculated risk. this is اللي انا بالظبط هتكلم عليه. ازاي تعرف تاخد ريسك محسوب؟ هحكي لكم على اول حدوته، يعني اول ريسكايه في حياتي عشان عملت حاجات كتير عشان مش هيكفي الوقت. فاول لقطه، انا كنت عياله دحيحه جدا في الكليه، داخله صيدله ام نيرد للنخاع، 99 بوينت حاجات كتيره جنبها، وزي اي عياله دحيحه في الدنيا كنت بحب البيزنس وبحب صيدله. اي هاف ا فيجن ان انا عايزه اول ما اتخرج ادخل على شركه ادويه كبيره جدا واشتغل فيها في الماركتنج تيم. This is the dream, I have to do it and that's it. الفكرة كلها ان انا فعلا نفذت الحلم ده، واول ما اتخرجت على طول I joined one of the big multinational companies في مصر، نوفارتس، وفعلا كان كأني مسكت يعني السما بايديا. وبعدين جت اللقطة بتاعت انه انا على طول دحيحة بحب اخش النكست ستيب. رحت قدمت في اسلاسكا بزنس سكول عشان خاطر اشتغل بقى على النكست موف، ابدا ان انا اذاكر ماركتنج، اخد الميجر بتاعتي الثانيه اند سو اون، وابدا ان انا كمان انتورك جوه الشركه. لو حد عارف مجال صيدله انت لازم تبدا الاول از ميديكال راب، اند ذن لو انت بتفكر ان انت تجرو ربنا يوفقك بقى جوه. بدات كمان انتورك جوه الشركه واشوف الناس اللي بتشتغل الشغلانه دي بيعملوا ايه بالظبط في الدي تو داي ورك بتاعهم. وهنا خدت اكبر الم في حياتي. اكتشفت انه الماركتيرز في شركات الادويه مع كامل احترامي ليهم بيشتغلوا حاجات ملهاش علاقه بالبراندنج ولا ليها علاقه بجزء الادفيرتايزنج اللي انا كنت بحبه وباشنت اباوت. هم بيشتغلوا اكتر فروم سيلز برسبكتيفز، حاجات ليها علاقه بالسيلز فوركاستنج، حاجات ليها علاقه بالفاينانشال بلاننج، وده حاجه لا تعيب خالص، بس ده مش الفيجن اللي انا عايزاه. وهنا خدت الالم بقى، اللي هو انا الحلم اللي انا داخله علشانه الشركه هو باظ خلاص، هي باظت مش نافعه، انا مش عايزه ده خلاص اني مور. فكان ساعتها محتاجه ان انا اشوف وات از ماي نيكست ستيب. وهنا كان يعني الريد فلاج بتاع الريسك بيلوح في الافاق اللي هو احنا شكلنا كده محتاجين نمشي ونسيب الشركه اللي الناس بتحسدك انك دخلتيها، اللي الناس كلها بتقول ازاي فريش جراد وعرفتي تجويني، والناس كلها بتقول ما ينفعش دي، ما ينفعش تتساب يا جماعه، ما ينفعش تتساب، لا باي تشيك ولا فلوس ولا، ما ينفعش تتساب. وهتقولي ايه لاهلك؟ احنا كده مش هينفع نشتغل خلاص صيدله اني مور، ماما دكتوره هنعمل ايه؟ ساعتها كان ممكن بمنتهى البساطه ابدا ان انا اخد الريسك واقول سلام عليكم واقعد احكي لكم هنا قد ايه ان انا اي فولود ماي دريم وخدت الريسك على طول، بس لا هبقى كدابه برضه. انا ما عملتش كده، وهو ده اللي انا عايزاكم تفكروا فيه قبل ما تاخدوا اي ريسك. انا قعدت خططت، مسكت كده قلم وورقه، انا علشان اعمل ده هعمل ايه بالظبط. وجس وات، انا قدمت استقالتي بعد قد ايه؟ قدمت استقالتي بعد 8 شهور، لان البلان اللي كنت حاطاها كانت محتاجه 8 شهور. فكان لازم نعصر على نفسنا ليمونه ونفضل شغالين لحد ما نحقق البلان. البلان بمنتهى البساطه كان فيها جزء نفسي جدا، بنبريبير البيض اللي هم ما كانوش بريبيرد خالص لحد الاخر ان احنا مش هنبقى دكتوره اني مور. والبلان كان فيها اجزاء ليها علاقه بالمذاكره، لان انا محتاجه، انا باك جراوند صيدله، انا لسه ما عنديش خبره في الماركتنج، ازاي عايزه اروح اشتغل ماركتير وانا ما عنديش خبره؟ ان انا ورايا مذاكره كتير قوي، وورايا كمان مذاكره في الميجر. ما احنا يا جماعه دافعين فلوس، مش في هناك يعني حاجات هنا دفعنا فيها فلوس، مش هينفع. وكمان في فاينانشلي، انا رحت دخلت البتاعه دي عشان كنت بعرف اقبض كويس، فانا معايا ادفع اقساط باليورو، لو انا قدمت استقالتي بكره هدفع الاقساط منين؟ قعدنا بقى عملنا الحسبه دي كلها، حسبه الاقساط اللي ورانا سنتين،
حسبة ان انا لما ادور على شغل هقعد على الاقل 3 أو 4 شهور بدور على شغل، فلازم اكفر ماي اون فاينانشالز، مش عايزه اخد فلوس من بابا وماما، انا لسه مش في المدرسه ولا في الجامعه اني مور. فكان لازم بقى نقعد نحط الخطه دي خدت مننا 8 شهور لتنفيذها بدون الخوض في تفاصيلها خالص. بس كل اللي عايزه اقوله لكم انه حقيقي 8 شهور ويوم انا قدمت استقالتي، وحقيقي انا راضيه جدا جدا عن القرار ده. ولو فعلا ما كنتش خدت ال8 شهور دول في التجهيز، انا كنت خدت اكبر قفا في حياتي لو كنت سمعت كل التيك توكس وكل الحاجات بتاعت اتبع شغفك، لانه كنت ممكن اضرب الميجر لان ما كانش هيبقى معايا فلوس ان انا ادفعها. كان ممكن لما اروح اي مكان اشتغل فيه اقول لهم انا ما عنديش اي بورتفوليو ولا كيس ستاديز ولا حاجات، لان انا لا ذاكرت ولا دخلت انترنشيبس جنب الشغل ولا عملت اي حاجه من الحاجات دي، فكنت هاخد قفا حلو قوي يا جماعه. فبليز بليز بليز اتبع شغفك وامشي وراه وخد ريسك، بس احسبها كويس جدا. وباي ذا واي انا كارنتلي بشتغل في الاي ليرنينج، انا انستراكشنال ديزاينر، بغض النظر عن الشغلانه عشان لحد دلوقتي احنا بنحاول نشرح للناس ايه الشغلانه دي، بس هي حاجه ليها علاقه بتطوير المناهج التعليميه، الاي ليرنينج يعني الاي ليرنينج بلاتفورمز. فانا باي ذا واي برضو عملت كارير شفت للقطه الثانيه، وكان ممكن تيجي اللقطه بتاعت نستخسر السنين اللي اشتغلناها في الماركتنج، بس برضو لما جيت عملت ده انا جيت حسبتها ازاي اكابيتالايز على الاكسبيرينس اللي عندي، سواء كانت صيدله سواء كانت ماركتنج. على فكره في النص فتحت بيزنس كده بحكي لكم عليه في حته ثانيه، بس قعدنا 3 4 سنين فيه برضو، وشويه انتربرينورشيب وحاجات ازاي هنيوز ذس في الميكس ده. وبرضو عملت بلان وعملت خطه محترمه قعدت لها اراوند 3 سنين عشان اقدر دلوقتي اميكس ما بين ان انا ماركتنج كونسلتنت لبعض الستارت ابس، وان انا قادره اشتغل في جزء الاي ليرنينج، وبشتغل في حاجات اي ليرنينج ليها علاقه بالانتربرينورشيب وليها علاقه بالبزنس والماركتنج. فبرضو الميكس ده ما جاش اللي هو صحينا الصبح وعملنا كده، نتوكل على الله طبعا، بس بليز ميك ات ا كالكيوليتد ريسك، بلاش ناخد الريسك كده وخلاص. انا خلصت وكنت مبسوطه معاكم واتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم. I hope ان انتوا تكونوا enjoyed it. باي باي.